نيهاو تشينشي هاي تشينشي نيهاي، مرحبا بكم البنات في قناتكم مطبخ ماماتي. اليوم راني نهضر معكم بالشينويه لانني رايحه ناكل في الووك سي ان ريستورون شينوا افولونتي. خليكم معايا، انا قربت نوصل باش تشوفوا نهاري كي غيدوز اليوم. هذا الريستورون ما بعيداش عليا، قلت اليوم ندير لكم ان فلوغ نقسمه معكم. احنا قربنا. احنا دخلنا الريستوران البنات، عامرة بزاف، مع كاين لي فاكونس. هادي واحد لي كرون سينما دايرينو ان كرون اكران فيه كيديروا الاغاني تاعهم والتقاليد، كيبينوا بلادهم كي دايره، وكيديروا فهنايا كيديروا الكاراوكي اون فوا باغ سيمين. حتى الولاد الصغار دي فوا كيعطيوهم يغنيو. هذا هو البيفيه البنات، كيما كتشوفوا كبير بزاف وكيبرد القلب، فيه سكري وصالي وفيه لا غونطري حتى الديسير. هانتوما كتشوفوا. كيما كتشوفوا هادي بلاصه لي سوشي، كاين بالسومون بالطون بالكونكون تاع لافوكا، جميع الانواع. هذا الكوان سالاد، فيه لا سالاد فيرت والطوماط، فيه السيلري، فيه الكاروت غابي، فيه السيلري اون جوليان، فيه السومو، فيه البيض مسلوق، داير البيتخاف، فيه اي حاجه اي حاجه اللي كتعرفوها على لا سالاد موجوده. كاين كلشي البنات، هانتوما كتشوفوا معايا. هانتوما كتشوفوا هنا دايرين واحد الكوان هنايا فيه البور. هذا لي كروطون البنات، شوفوا السالاد والسومو. هذا الكوان دايرين فيه كاع لي صوص ديالهم، الصوجا، صوص بيكون، كلشي كاين، مونطارد، مايونيز. هذا واحد الكوان خاص غير بلي صوص دايرينو. هانتوما كتشوفوا البنات كاع لي صوص فيه. هانتوما شوفوا معايا، هادي واحد الصوص ديالهم، كاين نعناع، لا سالاد فيرت، كلشي موجود البنات. وهنا كما كتشوفوا البنات كاينين هنا لي بروشيت، كاين هنا الكروفيت ماريني حار، كاين هنايا لي صوص ديالهم بالكروفيت بالشامبينيون نوار الحار سكري سالي. هنا كاين الروز، كنشوفوا الروز بالبتي بوال لوري. هنا البطاطا دايرين فيها لي زيرب، شفتوها هيايا. وهنا البيتزا، الغراتان تاع البطاطا، بوم دو تير. كيما كتشوفوا البنات كلشي. الساموسا كاينه بالليغوم، كاينه بالكروفيت، كاين لي نيم. هانتوما كتشوفوا لي فريت. هادي دوك الكميسات نتاع الخضره ديالهم تا هما يا كاينين سكري، كاين كلشي. هانتوما كتشوفوا معايا البوم دو تير. هانتوما هذا البنات السيجارو ديالهم. وهنا دايرين كوا تاع الجو، تاع الجو الدراري فاش كيلعبوا. هانتوما كتشوفوا. وهنايا تاني دايرين بلاصه هكذايا كتاخدوا داكشي فري، شامبينيون نوار، لي ليغوم. هاد بلاصه كلها كاع تاع لي ليغوم. هانتوما تشوفوا معايا كورجيت، فلفله حاره، اريكو بلا، شامبينيون. هذا اللحم مقطعينو صغيره البنات، الحوت صغير، كالامار، هادو ليمون. هادشي كلشي كتاخديه وتاخدي في ناسيات كروفيت وكلشي، وكتمشي عند يا دو شاف ما كاينين تما، كديرلهم هادشي وكيطيبوه لك سور بلاص. هانتوما كتشوفوا معايا البنات، شوفوا كلشي كاين، شامبينيون نوار، هادي لا سالاد فيرت، هادي السوجا، هذا السيلري، هذه الزهرة حنا نقولوا شامبينيون فري، هذا البسباس ديالهم.
هادي البصل لاغيكون بلا، هادي الفلفل باللوان. هانتوما كتشوفوا البنات، هادي الكورجيت، فلفله حاره، كلشي كاين، شامبينيون دو باري. هانتوما البنات كلشي كاين. وهنا بلاصه الحوت كاين الروجي، كاين الطون، كاين الكروفيت، كاين الكالامار، الفيونداشي، مرغاز، ودايرين دي بروشيط تاع ليغوم. تتهزي هكا بحال كتعمري طبسيل وكتمشي لعندو الكونطوار كياخد عليك يطيبهم لك في بلونشا. هادو ما عندهمش بلونشا، ماشي كاينين شي ريستورات حتى هما يا افولونتي دايرين دي بلونشا سور لا طابل، كل واحد كيمشي ياخد اللي بغا وكيجلس في بلاصتو تياكل او ميم طو كيشوي وكياكل. كاين السردين السردين هذاك الحبيب ديالي، السردين كاين الحوت على الاشكال وكلشي. وهنا كاع لي سوغ دو سوس سكري وصالي. هنا فين كيصوبوا لا سوب، هنا فين كيطيبوا. هذه هي الوك اللي كيطيبوا فيها. شناهو هذيك المقله الغارقه، علاش مسمينو الوك؟ حيت شناهو كيطيبوا غير في الوك، داكشي علاش هما كيسموا الريستورون تاعهم الوك. وهادو بزاف لي صوص، ها الحلو ها المالح، هما كيديروا لك لي صوص، كيعرفوا لي صوص معاش خاصهم الطماغيه. وهذا كوان تاع لي فخوي روج، كاين بيش. وهادو لي فيغين، هنا كاينين لي فيغين. هانتوما كتشوفوا معايا، شوفوا انا نوريكم دابا لي فيغين. هنا بلاصه، هنا الكاطو، هنا كاين بيني تاع الشوكولا لي سوسون. هنا كاين البنات هنا البونبون. هانتوما كتشوفوا لي بونبون الدراري يقدروا يديروه من فوق لي كلاص. الدراري كياخذوا لي كلاص كيديروا فوق منهم البونبون. هنايا كاين لي فخوي، هنايا كاين لي كلاص. هادو هانتوما كتشوفوا لي كلاص فاني، فريز، شوكولا، بيش. هانتوما افوكا. هنا هذا لورانج، نيتيلا، لي كريب. هانتوما كتشوفوا معايا، هانتوما البنات كتشوفوا البنات. هذا انواع تاع الديسير. شوفوا لي دونات، كاين لي طارت، لي بيني. هانتوما كيما كتشوفوا الكاطو، هانتوما البنات. وهنايا دايرين لي موس الشوكولا. لي فيغين هنا دايرينهم بالفريز، كاين تاع الفاني وفخوي روج. هنا البنان بلا صوص تاع الشوكولا. وهنا لا سالاد دو فخوي. وهذا وصل النهايه ديال هذا الفيديو. الله يلاقينا في فيديو جديد وفلوق جديد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. باي باي.